السلام عليكم. سألني أحد الأصدقاء مؤخرا عن أفكاري ورأيي في كارثة قناة السويس، بينما نشر قريب آخر على فيسبوك عن أزمة قناة السويس، بينما وصفتها ابنتي العزيزة بأنها حالة طوارئ في قناة السويس. والآن، على الرغم من أن هناك فرقا بين هذه المصطلحات الكوارث والأزمات والطوارئ، فهي مترابطة بشكل كبير ومتداخلة أيضا، في ظل عدم وضوح الخط الفاصل بين تعريفات هذه المصطلحات. فإن عدد كبير من الأبحاث والمؤسسات بما في ذلك وسائل الإعلام التقليدية ومنصات التواصل الاجتماعي تستخدم مصطلحات الكوارث والأزمات والطوارئ بشكل فضفاض جدا وبالتبادل في مواضع مختلفة. فهل هناك فروقات بين هذه المصطلحات؟ سؤال نجيب عليه في هذا الفيديو، ونشرح الاختلافات الرئيسية بين الكوارث والأزمات والطوارئ. أبعد الله عنا جميعا. إذا كنت تريد معرفة الإجابة خليكم معي. أنا أسامة، وأنت تشاهد حلقات قائمة الشرح المبسط Simply Explained. من المعروف به على نطاق واسع أن منع حوادث الأزمات أو الكوارث يشكل تحدياً في إدارة هذه الظواهر، وذلك نظراً لتعقيدها وطبيعتها الفوضوية. ولذلك فإن فهم مصطلحات الكوارث والأزمات والطوارئ قد يؤدي إلى استراتيجيات أكثر فعالية للحد منها أو وقف شدة آثارها على المجتمع والأعمال التجارية على الرغم من تعقيداتها. وكما لاحظنا في البداية، وفي كثير من الأحيان يتم استخدام هذه المصطلحات بالتبادل interchangeably، لكنها في الواقع تعني ثلاث ظواهر مختلفة جدا. دعونا نتفق في البداية، وهو أن الأزمات والكوارث تشتركان في العديد من السمات المشتركة مقارنة بالطوارئ، ولذلك فهي مترابطة بشكل وثيق. دعونا نتفق على حقيقة أخرى، أنه لا توجد تعريفات مشتركة common definitions للكوارث والأزمات والطوارئ على مستوى العالم، ومع ذلك فإن معظم التعاريف متشابهة في الأصول وتختلف في الفروع. الكوارث disasters. تعود الاختلافات في تعريف الكارثة إلى أسباب وعواقب مختلفة. على سبيل المثال، نسمع أن هناك كارثة طبيعية أو كارثة صناعية أو كارثة مميتة. تعود الاختلافات في تعريف الكوارث إلى أسبابها أو العواقب منها، وغالبا ما تكون مختلفة. لنضرب مثالا، فهناك كوارث طبيعية وهناك كوارث صناعية، أو نسمع عن كوارث مميتة. تلاحظون الفرق في الأسباب أو في عواقب الكوارث. ويعتقد البروفيسور ديفيد ألكساندر، الأستاذ المتخصص في أبحاث إدارة الطوارئ والأزمات، أن تعريف الكارثة قد يتأثر بالوضع الجغرافي والاقتصادي والسياسي للبلدان المعنية، وهذا يفسر اختلاف تعريف الكوارث من بلد لآخر. والتعريف الأكثر شيوعاً في العالم، وهو من مكتب الأمم المتحدة للحد من مخاطر الكوارث، فإنهم يعرفون الكوارث على أنها أحداث مفاجئة غير متوقعة لها أسباب طبيعية أو تكنولوجية أو اجتماعية تؤدي إلى دمار كبير وخسارة في الأرواح والممتلكات. تتجاوز هذه الكوارث عموما قدرة الأنظمة العادية أو the normal systems على التعامل معها بشكل فعال. وتتميز الكوارث بأنها مفاجئة بطبيعتها وغير متوقعة، وتسبب خسائر وأضرار وقدرة كبيرة على التكيف مع عواقبها واستعادة النظام العادي recovery، والمساعدات الخارجية كبيرة ومحتومة، وتستوجب مشاركة المستجيبين الوطنيين والمحليين ومن الخارج أيضا. والآن، ما هي الأمثلة على الكوارث؟
كما تحدثنا سابقا، فهناك كوارث طبيعية مثل الزلازل، التسونامي، الثورات البركانية، انهيار ثلجي، عواصف ثلجية شتوية، فيضانات، أعاصير، انهيارات أرضية. ونلاحظ من هذه الأمثلة الخسائر الكبيرة التي ممكن أن تحدث في الأرواح والممتلكات والبنية التحتية. وتوجد كوارث من صنع الإنسان human caused، مثل المخاطر التكنولوجية والحرائق، حوادث النقل، الحوادث الصناعية industrial incidents، التسربات النفطية oil spills، وانطلاق الغازات السامة في الجو toxic gas release، nuclear explosions، nuclear release، التسربات الإشعاعية، terrorism، الهجوم الإرهابي، والحرب بشكل عام. الأزمات أو crisis. ما هو مثير للاهتمام حول الأزمات أنها ترتبط عادة بفرد individual أو جماعة group أو منظمة أو مؤسسة. يعرف السيد سايمون بوث مؤلف كتاب استراتيجية إدارة الأزمات أن الأزمة حالة يواجهها فرد أو مجموعة أو مؤسسة لا يستطيعون مواجهتها من خلال استخدام الإجراءات الروتينية العادية، والتي قد تسبب الضغط الكبير جراء تغيير مفاجئ. ولذلك تعتبر الأزمة حدث مميز وغير متوقع، ولا يمكن السيطرة عليها، مما يعطل الروتين العادي أو النورمال في العمليات أو أداء الأنشطة التجارية أو المؤسسية. واتفق الكثيرون أن الأزمة من المحتمل أن تؤثر على المؤسسات العامة أو الخاصة public or private companies. ويميز الأزمة أيضا أن هناك كمية زائدة من المعلومات، ولكنها غير كاملة ومتضاربة في بعض الأحيان. وغالبا ما ترتبط الأزمات عموما بنظام معين specific systems أو مؤسسة أو مجموعة من الأشخاص أو الأفراد كما تكلمنا سابقا. ومن السمات الرئيسية للأزمة هي التفرد والخطر الكبير، وكونها مزعجة وتسبب ضررا وتكون غير متوقعة، وعادة ما تكون عاطفية، وهي عادة لا تسبب الأضرار الكبيرة في الأرواح والممتلكات إلا إذا تم عدم علاجها. هناك أمثلة كثيرة على الأزمات، منها أزمات مالية تحدث عندما تفقد بعض الشركات قيمها وأصولها ولا تستطيع الشركات سداد ديونها، فتعتبر financial crisis أو أزمة مالية. وقد حصلت أزمات مالية في السابق مع عدد كبير من المؤسسات في عام 2008. وهناك أزمات شخصية قد تحدث أمور ساحقة وأحداث كبيرة مثل الموت أو الصدمات، ويمكن أن تسبب في أزمات نفسية حادة. كما أن هناك أزمات تكنولوجية technological crisis. وفي عصرنا المعتمد على التكنولوجيا بشكل كبير، تعتمد الشركات بشكل أكبر على التكنولوجيا لأداء وظائفها والأعمال اليومية والتجارية. لذلك تخيل عزيزي المشاهد والمشاهدة، عندما تتعطل هذه التكنولوجيا، أعتقد أن هذه المؤسسات لديها كثير للتفكير أكثر من فقدان القليل من الرسائل الإلكترونية. حالات الطوارئ emergency. ونعود الآن للبروفيسور ديفيد ألكساندر، الباحث المتخصص في إدارة الطوارئ، ويعرفها على أنها حدث وشيك أو فعلي يهدد الأشخاص أو الممتلكات أو البيئة، ولكن يتطلب استجابة منسقة وسريعة. وتحتاج هذه الاستجابة المنسقة إلى موارد، ويمكن إدارتها غالبا محليا local resource management،
ولا تحتاج إلى تدابير استجابة إضافية أو تغيير في الإجراءات عادة. السمات الرئيسية لحالات الطوارئ كزميلاتها مثل الكوارث والأزمات أنها غير متوقعة وأكيدة في بعض الأحيان، وتعتمد على الحالة أو السيتويشن. دعونا نشرح هذه النقطة بمثال. يمكن أن يؤدي انقطاع التيار الكهربائي إلى حالة طوارئ مفاجئة، لذا فإن هذا النوع من الطوارئ غير متوقع كما أسلفنا في تعريفها من البروفيسور ديفيد ألكساندر، في حين أن التسونامي بعد الزلزال يشير إلى حالة طوارئ وشيكة أو أكيدة كما أسلفنا. هل يمكنك عزيزي المشاهد والمشاهدة أن ترى الفرق بين الغير متوقع والوشيك في حالات الطوارئ؟ والآن، ما هي العلاقة بين الطوارئ والكوارث والأزمات؟ بشكل مبسط جدا، الطوارئ هي حالة يمكن أن تؤدي إلى كوارث إذا تركت بمفردها أو بدون مراقبة أو إن لم يتم التعامل معها بفعالية. ولكن لا تسبق كل الكوارث حالات طوارئ، فقد تأتي كارثة بسرعة ودون سابق إنذار مثل الزلازل، وقد تتطور الأزمات إلى كوارث إذا أهملت أو أديرت بشكل سيء. دعونا نضرب مثال. يمكن أن تتحول حالة طوارئ متعلقة بانسكاب النفط في البحر مارين أويل سبيل إلى كارثة إذا لم يتم إدارتها، مما يتسبب في تأثر بيئي كبير ويقتل الحياة البحرية ويؤثر على الاقتصاد بشكل كبير. هذا كل ما لدي اليوم، ولكن قبل أن أذهب دعوني أسألكم: ما رأيكم في حادثة قناة السويس التي ذكرناها في مقدمة الفيديو؟ هل تعتبر كارثة أو أزمة أو حالة طوارئ؟ بانتظار تعليقاتكم. لا تنسى الإعجاب والمشاركة إذا تعلمت شيء من الفيديو، وإذا أحببتم موضوعات القناة يرجى الاشتراك حتى أراكم في المرة القادمة. أنا أسامة، سلام.